السلام عليكم. أهلا بيكم. أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هقدم لكم وصفة من أحلى وألذ الوصفات اللي ممكن تجربوها. حاجة كده مزيج ما بين البيتزا والفطاير، وفي حشو الدجاج مميزة جدا. متأكدة إنها هتعجبكم إن شاء الله لما تجربوها. زي ما انتوا شايفين قد ايه العجينة قطنية وهشة جدا. يلا بينا نبدأ ونشوف عملناها ازاي. مكونات العجينة: هنحتاج كوبايتين من الدقيق وكوباية من الحليب و3 معالق كبار من الزيت ومعلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر ومعلقة صغيرة من الملح. يلا بينا نجهز العجينة. هنبدأ أول حاجة نضيف المكونات الجافة مع بعض: الدقيق والسكر والخميرة والملح، ونمزجهم كويس جدا. بعد كده هنضيف عليهم الزيت، واخر حاجة هنضيف الحليب بشكل تدريجي، وده طبعا هيكون على حسب حاجة العجينة، لان ده بيختلف طبعا من نوع دقيق لاخر. هنعجن العجينة دي كويس جدا لمدة ما تقلش عن 10 دقايق لحد ما تتكون عندنا عجينة ملساء وطرية جدا بالشكل اللي هنشوفه دلوقتي. زي ما انتوا شايفين كده هنعجنها كويس قوي لحد ما تبقى ملساء وطرية. انا هنا استخدمت 4 كوبايات من الدقيق لعمل فطيرتين متوسطين الحجم، يعني كوبايتين الدقيق هيعملوا لك فطيرة متوسطة الحجم. تمام. هنعجن العجينة لحد ما تبقى طرية خالص بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بعد كده هنجيب بولة ونحط فيها العجين ونسيبها تخمر لمدة ساعة في مكان دافي، ولحد ما العجينة تخمر يلا بينا نجهز الحشو على طول. مكونات الحشو هتكون عبارة عن صدور فراخ مقطعة مكعبات، فلفل ألوان، بصلة متوسطة الحجم، 3 معالق كبار من الزيت، 3 فصوص من الثوم، وبهارات عبارة عن فلفل أسود وبهارات فراخ وكزبرة وبابريكا وملح. في طاسة على النار نزلت بالزيت والبصل، هشوح البصلاية كده بمجرد بس ما لونها يبقى شفاف بالشكل ده. هنزل عليها على طول ب3 فصوص من الثوم. بعد كده هنزل بالبهارات على البصل والثوم، ده هيخلي تست البهارات اعلى بكتير من ان احنا نضيفه على الفراخ مباشرة. جربوا الطريقة دي وقولوا لي رأيكم. بعد كده هنزل بالفراخ وهشوحها كويس جدا مع البصل والبهارات لحد ما تبدأ تدخل معايا في السوا بالشكل ده. تمام. اخر حاجة هضيفها هي الفلفل الالوان. بنضيف الفلفل في الاخر بحيث يفضل محافظ على قوامه ويبقى كريسبي كده ويبقى ليه طعم مميز في الفراخ. واخر حاجة خالص حطيتها هي رشة الملح او نص معلقة صغيرة من الملح. كده الحشوة جاهزة. هنا العجينة خمرت معايا وتضاعف حجمها بالشكل ده. هبدأ افرغ منها الهواء عشان ابدأ افردها. هنرش رشة دقيق على السطح اللي هنفرد عليه العجينة. بعد كده هقسم العجينة بتاعتي ل4 أجزاء متساوية. أنا هنا مستخدمة زي ما قلتلكم 4 كوبايات من الدقيق، فعشان كده هقسم العجينة ل4 أجزاء، ولكن لو انتي مستخدمة كوبايتين فقط من الدقيق يبقى هتقسميها لقسمين فقط. تمام. هبدأ أقسم العجين بالشكل ده وهبدأ أعمله كرات صغيرة كده. زي ما انتم شايفين قد ايه العجينة معايا طرية وملساء. لازم نحاول يا جماعة نعجن العجين كويس جدا، لان ده اللي هيفرق بعد كده في قوام الفطيرة بتاعتنا. انها تكون هشة جدا ده بيتحكم في مقدار العجن اللي انا عجنته. ممكن طبعا نعجن العجينة دي في العجان. هبدأ بقى على طول افرد العجينة بتاعتي.
كل فطيرة بتحتاج لكورتين من العجين، قطعتين من العجين. هبدأ على طول افردها بالشكل ده. واكون مجهزة صينية متوسطة الحجم زي ما قلنا ومدهونة دهنة زيت بسيطة جدا. هبدأ افرد العجين في الصينية بحيث ياخد شكل الصينية معايا، وبعد كده على طول هبدأ اضيف الحشوة. نراعي واحنا بنضيف الحشوة ان احنا نحط الحشوة في نص الفطيرة بحيث ما تبقاش على الاطراف واحنا بنقفل الفطيرة بتاعتنا، ده مهم جدا. تمام. وكمان نحاول نوزعها بشكل متساوي على الفطيرة بحيث ما يبقاش في جزء عالي وجزء واطي. تمام. وهحط كمان رشة بسيطة من الجبنة الموتزاريلا، وده ممكن تستغني عنه لو مش عايزة. تمام. بعد كده هنفرد القسم التاني من العجين اللي هنغطي بيه وش الفطيرة. فردناها بالشكل ده وهنغطي بيها على طول الفطيرة وهنقفل عليها. مهم جدا ان احنا نقفل على الفطيرة كويس قوي. تمام. هنبدأ نقفلها بالشكل ده، ناخد طرف العجين من فوق ونقفل بيه من تحت. تمام. بحيث ان احنا لما نيجي العجينة تطلع معانا من الفرن نحس ان هي جزء واحد، يعني ما تبقاش العجينة مفتوحة مننا في الفرن. تمام. فنقفلها كويس قوي وبعد كده هنفردها في الصينية. عملت فيها فتحات بالشوكة بالشكل ده بحيث ما تنتفخش مني في الفرن، لان انا عايزاها تفضل محافظة على شكلها وقوامها كده. تمام. هحط رشة جبنة موتزاريلا على الوش، وكمان رشة من حبة البركة ورشة من السمسم. وهدخلها فرن سخن على درجة حرارة 180 لمدة تلت ساعة. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. مش عايزة اقولكوا قد ايه كانت ريحتها حلوة جدا وهشة جدا وطعمها تحفة. جربوها وانا واثقة انها هتعجبكم جدا ان شاء الله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل وصفاتي الجديدة. السلام عليكم.